هذه أصغر حجرة رسمت عليها، وهذه أكبر حجرة رسمت عليها، وهذول كل الأحجار اللي رسمت عليهم. أما اليوم راح أدور على أكبر حجرة وراح أرسم عليها أفاتار واحدة من المتابعين، بس من فين راح أجيبها؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة شدو آرت. طبعا اليوم الحماس مرة مليون. حجزنا شاليه لمدة 5 أيام، وتخيلوا شوف في التعليقات إنه ما في مطاعم هناك ولا في أي شيء ولا في خدمات. بعد ما أكدنا الحجز كل هذا عرفناه، الله يستر. والحمد لله وصلت شحنتنا قبل ما يجي اليوم. وطبعا نزلنا السوق اشترينا أغراض عشان نقدر نعيش في الشاليه لمدة 5 أيام بسلام وبمتعة إن شاء الله. طبعا فجأة جاتنا فكرة، ليش ما نقلبها احتفالات؟ قررنا نشتري كيكة أو نطلب كيكة. تقدري تشتري واحدة من الصالة. شوفي هذه الدونات اللي تحت مرة في أشكال حلوة كمان. شوفي دي كيكة مرة حلوة. الناس تجهز شنطة ملابس وأنا أحط فيها الكيبورد، مكرمية، شنطة فرش، سكتش بوك. طبعا راح أحط فيها كل الأشياء الفنية اللي ممكن تسعفني هناك إذا بسوي DIY أو أي عمل فني. وينه؟ هذا الشاي. ما هي قادرة تسبح، تقول في شيء أسود. هذه الشنطة في كل رحلة لازم أخذها معايا، بس غالبا أرجع من غير ما أمسكها ولا أفتحها ولا أطالع فيها، ويمكن أنساها في السيارة كمان. الموضوع مرة يبشر بالخير والأجواء مرة تجنن. تخيلوا أول ما ركبنا السيارة أمطرت. أنا بصراحة مرة متحمسة عشان أحتفل وأدور على أحجار للرسم، وكمان الشاليه شكله مرة يحمس في الصور، بس ما كنا ندري إنه فجأة حنوصل لطريق مقطوع. صراحة الموضوع مرة يخوف، وأهلي في السيارة مرة متوترين، وكنا مهددين إننا راح نرجع البيت وكل أحلامنا راح تنهار. تعرفوا شعور اللي تختاروا مطعم والأكل يكون مو لذيذ والكل يطالع فيك؟ بالضبط هذا وضعي انا وساره، لانه احنا اخترنا الشاليه. طبعا اللوكيشن مصر انه هو ذا الطريق، واحنا بنقول يا رب اللوكيشن غلطان. اتصلنا على صاحب الشاليه وللاسف قال انتم في الطريق الصحيح. انا هنا حسيت بالغدره صراحه. على النت كان الشاليه مره يجنن ومطل على اطلاله مره حلوه وكان يفتح النفس واو وصلنا مره يحمس. يلا ناخذ جولة سريعة، مرة متحمسة. شغلوا الحرم، فين الحرم؟ فأما إن كان من المقربين. طبعا هذا الدار فيه مجلسين ومطبخ، واحنا استغلينا المطبخ رصينا كل أغراضنا فيه. اوه ماي جاد. خلونا نشوف هنا الغرفة الماستر. تدروا انه هنا اطلال على البحر، بس قبل ما نصور البحر شوفوا المسبح. دحين الليل في الصباح على تحت. ما عندنا وقت، نبى نستغل كل الأيام وراح نبدأ فعالياتنا من اليوم. أول فقرة عندنا السباحة. هذا البخار كيف إذا خرجنا نشوف البيت والدهن. أما من جد إيش يسوي؟ بس ترتيب. والله يصور. ترى من عاداتنا وتقاليدنا إنه ما نطلع من المسبح إلا لو الجوع حفرنا. طبعا نتعشى ويجوا معايا. ها وطبعا أذن الفجر، المفروض نصلي وننام، بس لا إحنا ما جينا عشان ننام. ماتشي طبعا جات فقرة الماتشي، وراح نطقم فساتين كلنا حرفيا ماتشي. لبسنا الماتشي، بنجهز الفواكه عشان عندنا جلسات تصوير على البحر. طبعا مرة يقهر، الثلاجة خربت وخربت لنا نص الفواكه، بس ما علينا لأن هذا ما راح يكون أسوأ شيء يواجهنا اليوم. البحر مو نفس البحر، الموديل مو نفس الموديل. كنا بانين أحلام، والله كنا بانين أحلام. إيش هذا اللي قاعد يصير؟ حتى الأحجار مصدية. ما قلنا لك ابرك كلها من السدل ولا من البحر المعفن ده؟ وش هذا اللي هناك؟ طبعا أذن الفجر، المفروض نصلي وننام، بس لا إحنا ما جينا عشان ننام. لأن هذا ما راح يكون أسوأ شيء يواجهنا اليوم. البحر مو نفس الموديل. كنا بانين أحلام، والله كنا بانين أحلام. إيش هذا اللي قاعد يصير؟ حتى الأحجار مصدية.
مرة تجنن. طبعا جهزنا الفطور وراح نفطر. اليوم عندنا فعاليات مرة مجنونة، عشان كذا راح نسترخي. وتعالوا أوريكم شيء ما وريتكم هو أمس. هذا أكثر شيء حمسنا نصير على هذا الشاليه. أكثر شيء حمسنا على الشاليه بصراحة جاكوزي مطل على البحر. والله معليش الجاكوزي يرجع للبحر. طبعا هاي دي فقرة الغناء، راح اطربكم بالصوتين. ما عرفتش ايه هقوله غير كلامي. طبعا هنا تحضيرات وهيك، ما بصور لكم البنات بس هم قاعدين يجهزوا. وانا هنا عم باكل موزة. نشتغل هنا. والباقي كلام ما في اكشن. في اغنية شغلوها مرة تجرني. قهوة بالموز؟ لا حرام عليك، قهوة بالموز لا، بس انه بس قهوة. والله حبيت اصورها، احس احتاجها ذي ضروري. يلا صوريها. 300 ملي. اسمك يا حبيبي. هاي كانت ثقيلة. الله يرحمني. يا لبيك. روحي روحي مع امك، انت بعد روحي. اسعفوني قهوتي راحت والله. يا لهوي انا مش شايفه حاجه. فين الطائره راحت؟ مش شايفه حاجه. أول مرة في التاريخ نسبح أقل من 5 ساعات. الحقيقة الشمس طردتنا بس جينا نروق، وحاليا وقت أحلى روقان وأحلى فطور من يد سارونا. بس مين يحط كاجو مع البيض؟ Oh my god. 5 minutes later. لماذا نحن هنا؟ حرفيا أنا المفروض أروح أنام لأنه الليل عندنا احتفالات. طبعا اخترت هذا الفستان مرة عجبني. أحس ما في داعي للنوم. أخذت لي قيلولة وتكفي. راح أشرب هذا العصير عشان قال لك ينشطني وكذا. ترى إحنا في الشاليه ما ننام، النوم في البيت. نفخت هذه البلالين وراح أعلقها. بصراحة الزينة ارتجالية، يعني ما كان في خطة للزينة. واو مرة فن. أمانة فن ولا مو فن؟ دوبها تجيني لحظة إدراك. هذا ممكن ميكس حق القهوة، وربي مو صاحيين. نفسي أعرف مين حطه. بعدين كيف أسوي لكم قهوة؟ طبعا بهذا البخاخ الازرق حنسوي بسوي لهم فشار بالجبن والزبدة. ايوه حطيه فوق كذا. جهزنا طاولة القهوة والشاي وبدنا نولع الجو. خلصنا من الصلاة. الركن مرة يجنن يا جماعة، مو قادرة أصدق، مرة حلو. بس إنه المزهرية ذي راح أغيرها حقتهم. وطبعا هذه اللوحة اللي على الطرف أنا سويتها، وفي كل حفلة راح أغير العبارة اللي فيها. 1 2 3. راح نبدأ اليوم بحفلة التخرج، وألف مبروك لكل الخريجين. اكتبوا لي في الكومنت إذا أنتم خريجين هذه السنة أو لا، وإيش تبوني أسوي لكم هذه السنة أفكار للخريجين.
خلصنا من حفلة التخرج، مرة كانت تجنن صراحة، انبسطنا. وحاليا رح نحتفل بمولودنا الجديد. غيرت العبارة اللي في اللوحة وراح نزف ولد أخويا عمره 2 شهرين. طبعا جاء دور احتفالي. أنا قررت أحتفل ب50,000 مشترك، كنت أتمناها 100,000 مشترك. طبعا مستحيل أنسى اليوم اللي كان عندي بس 100 مشترك، وبعدين صار عندي 10,000 مشترك، واليوم عندي 50,000 مشترك. بإذن الله حيجي اليوم اللي احتفل معاكم ب100,000، لا مو 100,000، ب1,000,000 مشترك. طبعا هيصنا وانبسطنا وتصورنا وخلصنا كل الفعاليات، بس أكيد ما أقدر أصور لكم كل شيء. وبصراحة كان يوم مرة جميل، ويا ليتكم كنتم موجودين معايا لأنكم جزء من عائلتي. I love you. وطبعا بعد هذا اليوم المتعب والجميل كان لازم نكافئ نفسنا بسباحة صراحة. الله يرحمه كان طيب. 6.5 hours later. Oh my god، تخيلوا جا الصباح واحنا لسه في المسبح في مصاحير. طبعا عطشنا مرة عطشنا، بس انا اقوم اجيب عصير بشكل طبيعي واشربه؟ لا، لازم اتفلسف. شوفوا يدي والله تخوف، احس اني قاعدة اتحول من كثر ما اني طولت في الكلور. لا تروح وانا بشربك والله. ليتني استخرت قبل لا انزل بالعصير المسبح، بس صدقوني الفكره في راسي والله كانت احلى. قولي خلاص معلش تاني ما انزل بالحفاظ، قولي معلش. شوف كيف بتضحك. وات؟ ايوه اشوف ضحكتك، اشوف اسناني. الله جهزنا فطور، احسه مره حنون يشبه بيت الجده. شوفوا كيف بعطيكم دروس قبل السباحه لازم تسووها عشان بعده الشده العضلي. ايوه يا اختي يلا هذا صوتك طبعا. شفتوا كيف؟ ايوه شفتوا كيف قاعد يسوي لك؟ ايوه تكلم المصري حق. يا حبايبي نسيت اللهجه كلها طارت مني، ضاعت مني كليكي. ايوه يا حبيبتي، ايوه يا حبيبتي، شايفه كيف يا حبيبتي؟ والله مصري ده ولا مش مصري؟ مصري ونص. فضحتكم وين على اليوتيوب. أنا المفروض ترى أروح أنام، بس شفت فعاليات العيال تحمست إني أتفرجها، قلت خليني أوريكم معايا. طيب لو سمحتوا، هناك في أشياء دفعنا عليها فلوس، عبروها. طبعا اليوم راح يكون كله استرخاء، حرفيا ما عندنا خطة لليوم. نمنا للعصر، صحينا حتى البحر متصالحين معاه، قررنا ننزل نستنشق هواء جميل، وكمان ادور على احجار او يمكن احصل شيء جميل في البحر اقدر ارسم عليه افاتارات، مع اني ما ظنيت في هذا البحر في اشياء جميلة، بس ندور. شوفوا قانون جديد اخترعه إمام، اخترع الصغير، يعبي الرمل بالعكس والفتحة مفتوحة وما ينكب. ايش السبب؟ هاي اينشتاين الجاذبية العكسية. ما كبت ليش؟ عشان هي ما أدري، بس هيعلمونا في سنة رابعة. لا يا حبيبي ما حيعلموكم في سنة رابع، انت راح تخترع الطريقة والقانون وتكتب لهم هم ويعلموه الجيل اللي بعدك. طب أنا ما أدري كيف سويتها، بس كده سويت ده ما كبت. ليش ما كبت؟ ما كبت. يا صوتها مو حلو. وينه؟ هذا الشاي. ما هي قادرة تسبح تقول في شيء أسود. وينه؟ البنات ودهم يسبحوا اليوم كمان، أنا مرة تعبانة، أحس إني خلاص حللت المسبح وما بسبح، بس قررت أسوي لهم فعالية وأفتح لهم ركن قهوة جنب المسبح. صارونا بيسوي لنا فواكه يا جماعة. تعصوا ضد السود؟ لا. بعد ما خفقنا الكريمة راح نحطها في الفريزر تجمد، الله أعلم كم ساعة، المهم راح نخليها تجمد وإحنا نروح نجهز باقي الأشياء. وهنا طبعا بسوي تيست، ما من جوع بس عشان أجرب إذا كانت النكهة كويسة والكافي حقي حينجح ولا لا. الله هذا الشكل النهائي مرة يفتح النفس. طبعا أنا خلصت تجهيز، أنا وسارة جهزنا كل شيء، ولسه البنات ما نزلوا يسبحوا. لو كانت عروسة كان لبست ونزلت، شكلهم بيجي يخلصوا كل الترندات. ما علينا، المهم أنا جبت لهم منتج مجنون ومتحمسة مرة أجربه معاهم. تخيلوا هذا السيروب بدون سعرات حرارية وبنكهات يمي، مناسب للدايت والكيتو، أحس رح يعيشنا أجواء الكافيهات. بصراحة مرة متحمسة أجربه. هاي everyone، معاكم باريستا شدو آر. سارة إيش تبي نكهتك؟ عربي تبى ميكس مع بعض. أوكي
اسحبيها يلا يلا ومعاكي وانا دويتو. انا شو اسمها، انا زين عماد وانتي حمائي. احنا اصواتنا موسيقى اصلا. شايفه كيف؟ طبعا البنات مره عجبتهم نكهه البندق. دوبي فتحتها والكل بندق بندق بندق. بحاول اروج للكراميل عشان ابقي لنفسي بندق، ما في فايده. اكتبوا لي في التعليقات انتوا فريق البندق ولا الكراميل. انا عن نفسي اكيد بندق، وخاصه هذا البندق لانه معدوم السعرات عشان ما نمتم مع الشتاء. خلصنا من فقرة القهوة والبنات مرة جاعوا، أرسلوا سدن تجيب لهم أكل أو أي شيء يسد الجوع. هذه 3 حبات. واي طحن عينك، هذه كرامية مني. ما عجبك لا يكون. قلت 3 حبات، هذا ايش؟ الحمد لله واتوب وليك. نعمة يا اسماء. هذه ما تشبع حيوان. المنقذة شدوا وجبت لهم فواكه، طبعا هذا اللي ربي قدرني عليه. الله اسمها فخمة. شكرا. وين ذل الذل؟ أخيرا. جاك الخير. أنا بنكي مصر صيف بدي. تمام. رايقة معي لدرجة، أنا صوت ما يحتاج تدوري على صوت. رايقة معي لدرجة لو حدا قال لي كم عمرك بقول له أنت عمري. مين؟ أنت والله عشان لا ما يغرقك. طريق الغرقان يا تنفع. أوثقي سيبي. بعدين ناكل رز بحمص. ما نربك. ربي الله. في البحر يا اسماء. ترى ما بيصير شيء. واو. السكيوت. كيتي فاكهتي وليه؟ حبيبتي. يلا عادي مبلبلة. أنا مخدوعين. كيف عدت 5 أيام؟ كيف عدت 5 أيام بهذه السرعة؟ بكرة الصباح أو بكرة الظهر حنرجع البيت. ماني قادرة أستوعب. تدين ما تحسين إننا غدرنا؟ كيف عدت 5 أيام و4 ليالي؟ كيف ما عشناها في الراحة؟ في ليلة ضايعة. في ليلة ضايعة بسرعة. رجل رجال السلامة. أيوة. أنا جاتني لحظة إدراك إنه خلاص بنمشي، ما عاد في مسبح. قررت أطب مع الجماعة واستغل الفرصة بصراحة، كل مين يأكل نفسه. أنا عندي هذه أغراض السباحة. Thousand years later. بدي تنشف عن الجوع لي ساعات طويلة. مش قادرة أثبت إيدي. واي ورا جيعان. إيش حرام حرام يا أسبح تسوي فيني هيك. شوف كيف عندنا الكافي حقنا الخاص. ترى خلاص خلصنا السكرين نرقب عليها يا حبيبتي. يلا تعالي سوي. خلاص سوي. تبي تاكل معي عادي اسبح لك. لا. أول بنسبح بعدين نروح البحر. اتعلمنا حركات جديدة مو وقت البحر. ايوه وقت سباحة يا اخي. روح يصلي. روح يصلي وتعالي نكمل. يلا تعالي حتى في شبتك هنا اشوفك. شبتك. يلا. والله ما طالع. اليوم آخر يوم يبكي الحجر. قضيناها سباحة حرفيا لين الشمس طردتنا. فطرنا جهزنا وخرجنا، بس أحس ما بطلع من الشاليه. ارتحت له كأنه بيتنا وارتاح لي. طبعا سيان ووتر بارك قريب مرة من الشاليه. ثاني يوم رحنا على هناك نكمل الفعاليات، وللأسف أخذوا مننا الجوالات. يعني طبيعي رحنا يوم نسائي أكيد ممنوع الجوالات، ما علينا. أهم شيء دخلنا وانبسطنا، وهذه كانت فعالياتنا في الإجازة. اكتبوا لي في الكومنت انتوا إيش كانت فعالياتكم وفين قضيتوا الإجازة. وكذا نكون وصلنا لنهاية لا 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 والله أمزح. تحسبوني نسيتكم؟ تعالوا أوريكم إيش جبت معايا من البحر. حجرة كبيرة بصراحة. أنا بنفسي ما توقعت إني راح أجيب هذا الحجم، وتورطت للأسف. تورطت بالحجم، ماني قادرة أحركها حرفيا. طبعا أكيد كلكم مستغربين كيف وصلتها لغرفتي. ما علينا، هذه سالفة طويلة. قاعدة أفكر وأفكر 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 كيف أرفعها للطاولة عشان أرسم، كيف أكمل المقطع. أنا ليش جات الفكرة في بالي أصلا؟ لقيت الحل بصراحة. قررت إني أنزل الأغراض كلها تحت وأرسم جنب الحجرة. ما حد راح يدري بس. مو باين صح؟ أوكي يلا نكمل. المهم حضرت الألوان وراح أرسم سلسلة الأفاتارات. سوري إني سحبت عليكم. المهم راح أرسم أفاتار واحد. هذا المقطع ما بوعد وعود كاذبة، بس المهم يا جماعة هذا الأفاتار اللي اخترته لمتابعة اقترحت لي فكرة سلسلة الأفاتارات، وأنا بصراحة وعدتها، ولكن كل مرة أبى أنفذ أفاتارها تضيع مني ويضيع حسابها. واليوم الحمد لله إني لقيتها. ترى دورتها، قعدت أسبوع كامل أدورها لين حصلتها من بين التعليقات والمقاطع القديمة، وأخيرا قدرت أوفي بوعدي. لأني بصراحة حرفيا كنت حاسة بتأنيب الضمير، لأنها هي من اقترحت لي الفكرة وأنا سحبت عليها. بس
هذا حسابها، وهذه الرسمة اللي قاعدة أرسمها راح أخليها أحلى من الصورة الأساسية. أساسا أفاتارها مرة كيوت والألوان مرة تجنن. أحس إني لما ألونها في الحجرة الكبيرة راح تكون أحلى من الرسمات اللي أسويها في الأحجار الصغيرة، لأن المساحة أكبر وأكيد أقدر أخذ راحتي في التلوين أكثر. أما باقي الأفاتارات اللي وعدتهم من التعليقات اللي في المقطع الماضي، لا تحسبوا إني سحبت عليكم، لا يا حبايبي، لا، إن شاء الله بنزل لكم مقاطع قريبة وبسحب بشكل عشوائي من المقاطع القديمة وأرسم أفاتارات. وإذا حابين إني أنفذ أفاتاركم في المقطع الجاي اكتبوا لي تحت في هذا الكومنت، بس أول شيء استنوني أنفذ الأفاتارات القديمة. وإذا عندكم أفكار تجنن لمقاطع اكتبوا لي تحت في الكومنت وإن شاء الله بنفذها. بخصوص الرسمة راح أحددها باللون الأسود، ويا رب ما أجيب العيد، لأن حرفيا أقلام بوسكا إذا أنتوا بتلونوا فجأة تقرر إنها تكب وتعدم الرسمة كلها. وفي نفس الوقت أنا ما فيني حيل أجيب فرشة وألون لأن القلم أسهل. واه، والأمور تحت السيطرة، يعني ما كب اللون كثير. المشكلة إني حرفيا ما لحقت أخلص كلامي، على طول تطبيق عملي. طبعا ما ننسى علامة الجودة، بس قبل ما أوريكم الشكل النهائي أبغاكم تشوفوا الفرق بين الأحجار القديمة وحجم الحجر اللي سويتها اليوم. أوه ماي جاد، الفرق مو معقول يا جماعة، يعني أحس التصوير ظالم الحجم، بس في الواقع الفرق مرة أوفر. وهنا أصغر حجرة رسمت عليها، وهذه أكبر حجرة. إن شاء الله عوضتكم عن السحبة. وطبعا باقي التعليقات لا تخافوا أبدا، ما سحبت عليكم. قررت أترك لكم سؤال، أول واحدة تجاوب عليه 100% راح أرسمها في المقطع الجاي، والباقيين راح أسحب بشكل عشوائي. طبعا السؤال يقول كم مرة سبحت في الشاليه؟ بصراحة أنا بنفسي ما أدري. باي. اسمع، مشروبي راح في البحر، مشروبي انتحر. شادية توبي ما بتخافي، ما بخاف. نجرب. اسمع بتشلها، ما فيني قهوتي راحت والله. يا لهوي، الله اكبر، الله اكبر. يعور صح؟ شوفي المنتحر يا ويلي، حتى المسبحة قهوة. الناس ليش كلهم مشفعين بالله؟ انا ادري. لو سمحت بالله مو بس عشان يقطر يمكن. وبدك انت جيبي اشوف. والله يا حلو حلو حلو. 4 ليالي؟ خلينا نحسب مع بعض. ليلة الثلاث، ليلة الربوع هنا، ليلة الخميس، ليلة في البيت كانت، جينا نهار، ليلة الثلاث، ليلة الربوع، ليلة الخميس، ليلة الجمعة، لحظة، ليلة الربوع خميس، ليلة ربوع، ليلة خميس، ليلة الجمعة، ليلة سبت، 4. كيف 4؟ لا في ليلة بعد ما